ايوا الاخوان، رجعنا لكم عاوتاني مع خوتنا الهوكيون. فهاد الفيديو هذا راه فيه الاخر ديال الاواخر، فهمتيني؟ بعد ما نسبوا لهم بزاف ديال الحوايج، الزليج، بزاف ديال المهم بزاف ديال التراث المغربي داو لعندهم. فهاد الفيديو هذا قال لك راه الملك مغربي، كما سمعتي معايا جزائري قال لك بانه الملك محمد السادس الله ينصرو بطبيعة الحال، قال لك الاصل ديالو جزائري، وكثر من هادشي فراه كيشجع واحد الفرقة جزائرية. وتصنت معايا، المهم هاد الهضرة ما جاتش من عندي، كلشي كاين بالدليل. تسمع. الملك السادس تاع مروك اصله جزائري. عندكم وليتي نايم شنو درت؟ ايوا الملك محمد السادس اسرته واصله من الجزائر. محمد numéro 6 le king تاع المروك هو اصله جزائري، و normalement من ولاية وهران. Si no le ayuda a la fábrica, el camión les da. تسمى الملك ديال المغرب اصله جزائري. وزيد عندي معلومة واحدة اخرى، معلومة واحدة اخرى بصح ماني هذه مانيش sûr منها. كان يشجع واحد الفريق، كان يشجع فريق تاع مولوديه وهران. مش بتروح ازاي؟ معقول؟ طب يلا بقى اتكل على الله عشان الليلة دي تعدي على خير. واش فهمتوا معايا الاخوان؟ واش فهمتوا معايا ال concept كيفاش غاديين؟ كيجيب لك شي حاجة راه لا والله ما طيح لك على بالك، اقسم بالله، فهمتيني؟ شي حاجة الاخر ديال الاواخر. ما عرفتش انايا شنو هو السبب في هاد شنو هو كيفاش زعما جاتو ديك الفكرة اصلا. واش شي فاني جديد خرج عندهم شي لعيبة، فهمتيني؟ كياكلوا شي حاجة ماشي هذيك وكيمشيو للتيك توك كيبقاو يقولوا بحال هاد اللعيبات، الله اعلم. بغيتكم دابا نتوما تخلوا لي في les commentaires شنو هو السبب ديال هادشي هذا، شنو هي الحاجة اللي غتخلي واحد يقول بحال هاد الهضرة هادي. واش الا ما عرفتش والله ما عرفت، راه واحد مسطي الا قالها راه غتزيد تكفي بانه واش مسطي ولا بعقله، ولكن واش بواحد بعقله يقول بحال هاد الهضرة هادي راه الاخر ديال الاواخر. كملوا. يا رب العالية شنو هادشي؟ ديما المغرب، ديما المروك، يا المروك يربح، يا المروك يترك، يا المروك علا، يا المروك علينا يتفلى. العالم يحب المغرب، العالم يموت على المغرب. كاس افريقيا في المغرب، كاس العالم ديال الرجال في المغرب، كاس العالم ديال البنات الصغار في المغرب، كلشي في المغرب، كلشي كيمشي للمغرب، كلشي كيعرف المغرب. تمنى حنايا البطاطا عند المغرب، الخير عند المغرب، الحليب عند المغرب، البنان عند المغرب، اللي حليتيها في امك كاينه في المغرب، اللي بغاوها كاينه في المغرب. عاش الملك، عاش الملك من الاخر، عاش الملك. طبول ما درتي لنا والو، نموتوا على المغرب ونحبوا المغرب ونموت انا ونمشي نعيش في المغرب. الله يخلي لنا المغرب. يا الله اش عندنا حنايا؟ الفاليوم والزيبام والنورداز والطوبوان، الغاز عندنا، الغاز عندنا، الخيرات عندنا، بلادنا كبيرة ما استفدنا حتى شي حاجة. فرنسا دات لينا خيرنا. ديما مغرب، وعاش المغرب، وعاش المغاربة فين ما كانوا، وعاش الملك محمد السادس. تحياتي للمغاربة ليكم كاملين. المهم الاخوان هادشي اللي غتشوفوه معايا، واحد الجزائري قال لك 6 شهور ما ذاقش الحليب ولا شافو كيفاش داير، وتصانتوا معاه. اروح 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 اروح، هذا اللي يسر به برك. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن متواجدون ببلدية بني راشد أمام أزمة الحليب الحالكة. ها شوف هنا رانا متخذين شكارة تاع الحليب هذه 6 شهور ما جاتني، 6 mois. وكي هضرت مع تاع مدير التجارة تاع واد الفضة قال لي شندير لكم، قال لي شندير لكم. قلت له خرج les agents تاعك يشاركوا في عملية التوزيع، مخلينا وحدنا هنا. الاولاد مساكين يروحوا يقراو راهم دايرين لهم يديروا la chaîne على بين ديسكارا تاع. واش الاخوان ما عندهمش الحليب؟ ما فهمتش انا واش زعما هما كذا ولا ما قادرينش يوفروا الاكتفاء الذاتي ديالهم من الحليب. والله ما عرفتش، ما فهمتش كيفاش ال plan. واش زعما الحليب شي حاجة صعيبة باش تبارك الله زعما راه في الجزائر راه كاينه يعني المساحة كبيرة، هاي غرسوها يديروا فيها شوية الفصه والربيع ويجيبوا لعباد الله واحد التعاونيات ديال البقر وكذا وهادي وصافي، ومن غدا غيوليو يديروا في الحليب. كي ما عرفتش واش علاش زعما ما كاينش، ما عرفتش والله ما عرفت. كملوا. bon الله يدروينا اخوان دابا في الاعلام الجزائري مازال ما مكبلين مع دياز. بخصوص لاعب اسي ميلان ياسين عدلي، لاعب فرنسا او ذو اصول جزائرية. يعني ماشي دياز عفوا، داك خونا ديالهم داك اللي هضرنا عليه في الفيديو اللي فات، داك اللي سميتو عدلي ولا شي لعيبة، مازال ما بغاش يجي لهم الجزائر وهما باقيين تابعين. هو بغى يلعب مع فرنسا وما بيجيبو بزز. دار la formation ديالو في فرنسا، يعني داروا مع استجواب باش يشوفوا اين منتخب غادي يختار، وهو اختار المنتخب انه غادي يلعب مع المنتخب الفرنسي في حال الاستدعاء ديالو، لكن زاد عليها انه ما غير مهتم انه يلعب مع منتخب niveau bas. ما هادشي اللي على حسب ما فهمت. الذي أكد في تصريحه الأخير في الندوة الصحفية رفقة مدربه مدرب ميلو آسي أنه يرفض اللعب للجزائر، ولكنه لم يقل، كان بإمكانه أن يقول أريد اللعب للمنتخب الفرنسي، لكن زاد كلمة ربما قال أنا أريد أن ألعب للمستوى العالي، وهذا ربما لأنه سئل هل سيختار الجزائر أو يختار المنتخب الفرنسي، قال كلام سنستمع إليه بالترجمة الحرفية. لماذا صدمت تصريحات عدلي الشارع الرياضي الجزائري رغم أن لاعب ميلان ليس الأول ولن يكون الأخير أو آخر من يرفض الجزائر؟ لكن في حقه يقول نلعب، يتمنى يلعب في الفريق الفرنسي، ولكن ما يقولش كي كانوا هنا تما او حقرك او حبطك، طيح بك، ما تقولولناش شي حاجة اخرى، حبط الجزائر، ما تقوليش خسر parce que deux fois، non، كاع les équipes يخسروا، كاع العالم يخسروا ويربح قدامي، ما تقولش هذه par respect لهاد البلاد وهاد les joueurs اللي جازوا فيها هذه. تختار فرنسا من حق، اختار فرنسا، فهمت؟ imagine غدوه فرنسا ما تزقيلوش كاع ويدير كيما عوار يقول لك ان عنده كان يولي الجزائر، كيفاش يقولوا له الناس؟ حنا الاولين نقولوا له دوكا جيت للمستوى الضعيف، لان انت ضعيف كي تولي في القباحه تسمى. انا mais j'accepte pas ce genre de déclaration. تختار فرنسا بصحتك والله يسهل عليك وان شاء الله تنجح والله يسهل على كل واحد، بصح ما تطيحش بالله، ما تطيحش، ما تقولش نختار المستوى العالي، لا لا، انايا تسمى راك تهضر على l'Algérie، l'Algérie ماهوش مستوى ضعيف، مستوى افريقي، champion d'Afrique، نطيحوا من بعد نخسروا، من بعد دينا ودينا afro-asiatique ودينا ومن بعد ما نديوش، c'est le football، هذا هو في l'Afrique. فرنسا دات coupe du monde mais مع الارجنتين ربحتها الارجنتين، ما داتش، تقول لي راحت finale. وهل يملك مكانه عدلي في المنتخب الفرنسي صراحة؟ يعني sur le plan jeu السيد عنده، ما عندوش مكانته في، ما عندوش مكانته في milieu terrain فرنسا، يلعب مع كامافينغا دركا ما عندوش، مستحيل. ممكن من القدام ولا progressa، déjà هو في ميلان بن ناصر هو المحرك milieu terrain في ميلان. مقدمات كده انا فعلا اتفاجئت بحب اهل المغرب لينا كمصريين. محمد ايوه يعزمنا، قال لك لو بغيتي تناموا ناموا، مرحبا بكم. هذا الصديق ديالنا من مصر. صحتكم حبيبي. واتفق الاخوان ان صراحة من اقرب شعوب ديال المغرب القلوب المغاربة هما المصريين. راك شفنا كيفاش هما شجعونا في كاس العالم بين من القلب ديالهم، كيفاش كيتعاملوا مع المغاربة، كيفاش كنتعاملوا معاهم. واش متفقين ان مصر هي اقرب بالنسبة لي، كنعتبرها هي اقرب شعب للشعب المغربي. والله العظيم الا فهمتي مش حتقدر تغمض عينيك بالمعنى الحرفي، اقسم بالله ما تقدرش شي حوايج راه عندهم القضية مخربقه تما عندهم، فهمتيني، طايح اكثر من نايض، واللي نايض باغي يطيح حتى هو باش يولي طايح عاوتاني اكثر من نايض. الروينه في الكوزينة الاخوان. وهادشي اللي كاين اخوان في هذا الفيديو هذا، نكتفيو بهذا القدر، هذا ان شاء الله حتى الفيديوهات اللي مازال جايين عاوتاني في الطريق. ولكن بزاف ديال الناس الاخوان راه كيتفرجوا الفيديوهات ديالنا كيخليوش عندك subscribe، راه ساهله فهمتيني، هي غتبان لك دابا لتحت subscribe بالحمر كدا هادي، وراك علاش تولي gris. شي like لهذا الفيديو هذا، شي تعليق من عندك كما كان، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات اللي مازال جايين في الطريق.